السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحمد وزبدين، رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح نلعب فيفا 22، معنا game خفيف لطيف وريمونتادا رهيبة، إن شاء الله بيعجبكم الفيديو. لا تنسوا ال like والاشتراك وبس استمتعوا بالفيديو. okay، عنده دي ماريا، تشكيلة عادية. أشرف حكيمي عنده أشرف حكيمي، يا أشرف ذكي يا أشرف. okay، شكله من اللاعبين اللي بيستخدموا مهارات هذول اللي بعرفش اوقفهم انا. nice، GG من اول دقيقة سطورة، خش بالعارضة الحارس. اوه حرام. يا عمري. شجاعة كبيرة من الدفاع. يا shit. ريناتو سانشيز. okay nice، ايش في؟ تشوف ان الحكم رايه كان okay تسلل. شوف افتكاك الكرة بدون خطأ. مرر 3 ايام عشان يمرر. okay nice، عطيلة. حرام. تشتيت سيء للكرة في هذا المكان. بيرسل الكرة في الخلف. يا حرام حرام، هذيك كيف ضاعت يا شباب. بيلعب لكرة بينية. نشاهد فرصة في هذه اللحظات. بناتو سانشيز، oh shit، بناتو سانشيز زمان ما سمعت عنه، مش عارف وين بأي نادي هسه. تعال تعال تعال، واحد شمال، let's go يا شباب. يعني 90% من ركلات الجزاء بيجيبوها على الشمال. okay هاي بدل ركلة جزاء، 90% من ركلات الجزاء بيشوطوها على الشمال، بعرفش ليش. هدف الآن مش فرصة، خلاص GG صح؟ اخ ما بعرف حروس. ايه جيمي فاردي، رؤية ممتازة للملعب. بوجبا يضرب. يا اخوان التمريرات اللي صارت هاي ولا تمريرة صح، ولا تمريرة زي ما انا بدي، يعني يكون قصدي للاعب بروح بعطيه للاعب ثاني. خط الوسط فرض اسلوبه حتى الان يسير الفريق بشكل افضل، اوه بشكل ممتاز، وفي طريقه لتحقيق الفوز بشكل مريح اذا استمر بهذه الصوره. فرصه هدف امام ليفا، مدافع يقطع الطريق. هلا حسام عوار، سام فيها انطلق فيها راح، جاء يبعد الخطوره. بسرعه مختلفة دائما من دي بروين. الله على التمريرة. let's go، المرمى خالي. let's go يا عمري. اخ لو انه مر فيها. اطلع يا فاردي. تتخلص كرة ليفاندوفسكي، كرة بينية فيها خطورة الآن. يلا زياش، جول فاضي يا زياش، حرام عليك، الجول فاضي. مرتدة لكن ما استغلت بشكل مطلوب. بول بوجبا قد نشاهد كرة يلا في هذه اللحظات. let's go، فيها رجعة، فيها رجعة، فيها رجعة يا شباب. عنده لاعب مصاب. okay ان شاء الله في تعادل وفوز ان شاء الله. ما بعرفش اشوط هاي الركلات انا، ولا حتى مررها. يا عمري، لا مش عمري. shit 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 shit, shit شباب. يا عمري حرام، صدها بروح بكملها، حرام والله. خطأين بنفس المباراة، خطأ مدافع بنفس اللعبة، يعني خطأ مدافع وخطأ حارس. اخ يبعد الفرصة الآن لكرة مرتدة. شلول جبت العيد بس صدها خلاص. يا مجنون يا اخي انت كيف تلعب، شوف الهروب من الرقابة. مدافع يقطع الطريق للكرة العرضية. سلخت بوجهه قال بس يا عمري. ايش فيها شيء؟ ايش فيها شيء يا زلمة؟ يا عمري يا دياز. بينية فيها خطورة، الله على فقير، لكن لا تكتمل هذه. سانشيز بيمر فيها بيعدي. okay. وكانت الكرة بيعدي فيها فرصة الآن. إندرسون ممتاز في التصدي. okay nice. محاولة مرتدة خاطفة الآن. كان ممكن يكون صعب تمر من دفاعه، مش طبيعي دفاعه. بيعدي فيها، بيمر، بيعدي. ربع ساعة الأخيرة في هذه المباراة. جيمي فاردي، دي بروين بيتخلص فيها بشكل سليم. ممتاز أريولا في التصدي. تكفى. let's go let's go let's go. لم تقدر عليهم انضم عليهم. لا لا ان شاء الله، ان شاء الله فيها على الاقل تعادل، ان شاء الله فوز. نبيل فقير. يا عمري. ياخذ الكرة في منطقة خطيرة جدا. اطلع لها، اطلع لها، ايوه. نتيجتها تسلل وبالتالي لا خطورة على المنافس. فرصة قد تكون الأخيرة للعودة إلى هذا اللقاء. let's go let's go. يا رباه والله مباراة ريمونتادا أسطورية. يلا يلا. يلا يا بل. ضيعناها ضيعناها، حرام حرام. بس ما يجيب هو الجول. nice اسطورتي يا روديجر. كمان في دقيقتين، معقول نقدر؟ يلا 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 شدوا. معقول نقدر؟ روح روح. let's go. هاي بدي اخلص، هاي بدي اخلص. let's go. لا ما خلصش. okay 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 مش مشكلة. والله اقوى ريمونتادا، اقوى game بلعبه. let's go. انتهى 0 ل 4-2 ل 5-3 او 5-4. GG GG. والله باول ثلاث اجوال خلاص فقدت الامل، قلت هذا جاي يفوز ويطلع، جاي يمسح الارض فيه ويطلع.